الله، دابا راه ناعس، ناكل على خاطر خاطري. الشبيبيكيه الا شافني غادي يقول لي كتاكلي رمضان. الا شافني مشيت فيها، اختلاف شافني حصلت. الله على الشباكيه شحال بنينه، الله على الشبيبيكيه. غادي نبدا ناكل، غادي ناكل في وسط الثلاجه. ناس واحد الشباكيه، ناس واحد الشباكيه. احصلتي يا الكفرة بالله، حصلتي كتغردي رمضان، وليتي كتاكلي رمضان، وليتي بالطايطاي. انا ما عنديش مع اللي ياكلوا رمضان، انا ما عنديش مع بنادم اللي رمضان كاين وهي كتاكلي الشباكيه. لا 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 لا، فهمتيني غلط، ما كناكلش الشباكيه. هات انا غير شادها في يديا، ها كنشوف شو على الشباكيه شحال زوينه. واو، عرفتي اللي صوبها الله يعطيه الصحة ليه. خليك انا كيفاش الشباكيه شكون اللي صوبها زوينة كيفاش الله يعطيه الصحة؟ وراكي كتاكلي رمضان، كتغردي رمضان يا هاد المراة. راه انا ما عنديش المراة اللي تغرد رمضان، ما عنديش المراة اللي تاكل رمضان. كتاكلي رمضان بالطيطاي بالطيطاي. لا هات انا كليتها دابا. هات انا درتها، ها هي في الطاسه. صافي نشرح لك ليا ما نشرح لك. كيفاش نشرح لك؟ واش انت كتاكلي رمضان عاين باين كتاكلي رمضان وما كتحشميش، ما حشمتي ما راعيتي ما والله ما كان يا هلا. هتشرحي لي، ما عندك ما تشرحي لي. صافي سالينا، دابا غادي نعيط لبا. الله يرحم الوالدين، ما تعيطش لبا. واش با تعيط له؟ تحشمني معاه. يا ربي الحبيب، علاش راه ما غير ما متفاهمينش في الهضرة، ما عارفش شنو. انا ما نقدرش نقول لك انا حشمت، انا ما كليتش رمضان ولكن انا حشمت. اييه حشمتي، وتا دابا انا نعيط لباك وداك الساعة نقول له هو باك يفكك، ولا باك نتشاور معاه، نقول له انا بنتك لقيتها كتاكل رمضان، كتغرد رمضان. ها نهضر معاه ولا قال لي هادشي اللي كديري فيه راه فاهم مزيان، انا ما غاديش نزيدك حتى شي حاجة، لان انا ما عمرنا شفنا حنا العيالات كياكلوا رمضان. عمرني انا شفت امي كتاكل رمضان، عمرني شفت اختي كتاكل رمضان. مالك اختي، مالك جالسة كتاكلي رمضان، ما كتحشمي كتقولي انا غير ما تفهمناش في الهضرة. شنو هاد الهضرة اللي بغات تشرحي لي؟ ما تشرحي لي ما والو. سيده قالت لك حشمانه، حشمانه تشرح لي، حشمانه تقولي راه كتاكلي رمضان، كتخافي من باك ما نعيطلوش، وما خفتيش من الله، الله اللي خلقك قال لك صومي. انا عارف الصيام، عارف الناس المغاربة المسلمين خصهم يصوموا، ما عرفتش انا هادشي اللي كتقولي نتيا. كي داير لاباس؟ الحمد لله. عواشرك مبروكه، الله يدخلها عليك بالصحة والسلامة وباش ما كتمنى. ولدي لاباس عليك؟ كي بقات المدام لاباس؟ الوليدات كلشي لاباس؟ ايوا الحمد لله. اش حب الخاطر سولني؟ فاش ياك لاباس؟ ما تقولهاش كتاكل رمضان وانا نسيب. سمح ليا انا ما عندي شيء اللي تاكل رمضان. واش انا داي مسلمة ولا داي ما نعرف شنو؟ وتكون غا مقلقة وليدي ولا مريضه؟ تكون مريضه ما فيهاش تكون مريضه، ما مريضه ما والو، كتاكل رمضان. وا وليدي شنو نقول لك، ونسيبتك وكتاكل رمضان. ها 30 تنسيبك وكتاكل رمضان وما قدرتيش تسول. ايوا حنا الجيل ديال دابا عمي انسيبي، الجيل ديال دابا كيسول. وبصح نتوما الجيل ديال دابا كتهضروا ماشي بحالنا حنايا، هذا غلط اوليدي. وما تكونش فيها شي بليه. انا هادشي هذا دوخ لي الراس ديالي. السيدة كتبكي وكتقول لك انا ما كليتش رمضان وانا كنشوفها بعينيا. اييه ما تكونش تبلات من انت ما كتكمي لا كارا وليدي لا والو، وتكون كتكمي بالتخبيعيه ولا شي حاجة. راه اللي راه شي 10 شي 41 يوم راه كيولي منه. ايوا شوف اوليدي، انا نمشي نصلي العصر، غنسول الفقيه وباش ما كان نرد عليك. سول الفقيه ديال الجامع. ايوا صافي، ايوا سولو ورد عليا. صوني لي دابا شوية، يلا شوية وصوني. الو صافي، يلا وليدي الله يعاون، بسلامه، الله يعاون ولدي. الو ها وليدي، وراني جبت لك الخبار ولدي، مراتك. ايوا شنو قال لك الفقيه؟ الفقيه، المراة بصفة عامة سيمانه في رمضان كتاكل فيها، حيت ما كيكونش حق عليها انها تصوم وليدي، كتجيها شي حاجة ما محقاش تصوم، من حقها تاكل كيف ما بغات، هذاك حق عطاه لها الله. اوليدي حنا اللي كنا غالطين، وانا الصراحة انا النسيبه ديالك كانت ما عمرني قلت لها راه كنشوفها بالتخبيعيه، حيت حنا الصراحة الحشمة ولا النسيبه ما عمرها قالت لك هادشي. عرفت هذاك الشيء اللي كيجيو من الشهر للشهر. عائلة الحشمة والكرم والجود، ايوا راك عارف ما كنشرحوش هادشي ما بيناتنا. يا ولدي سير طلب منها السماحة، سير طلب منها السماحة، سير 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 يا ولدي سير. كون هاني عمي، كون هاني نسيب، كون هاني، اسلم على النسيبه وعلى صافي عمي، كون هاني كون هاني ما تخافش. والله تحشمتها مسكينه، قالت لي ما نبقاش انا ما نقدرش نشوف وجه عائلتي بدابا. حشمتيها عمي، حشمتيها وحشمتها حتى انا السبب، انا السبب عمي. يلا انا نمشي، امشي. ايوا قول حنا اللي غالطين عمي. والله الا لا غوتت عليها عمي راه بقات فيا. امشي نطلب منها السماحة، نمشي نطلب منها السماحة.